البنات التجربة ديالي من تورونتو لبوسطن في الطوموبيل. المهم غادي نمشي ان شاء الله. كما قلت لكم البنات، غادي تحاولوا انكم ما ديروش l'autoroute باش تحسوا بهذيك الاجواء زوينه، لحقاش فاش تكونوا غاديين في الطريق العادية كاين واحد الطبيعة اللي زوينة وسط الجبال. المهم حسينا بواحد الجو زوين واخا فيه الوقت طويل. انا بالنسبة ليا بوسطن جاتني بحال شكل ديال تورونتو، لحقاش انا عايشه في تورونتو في المدينه، جاتني بحال شكل ديال تورونتو، يعني ماشي شي حاجة اللي جاتني واو ولا زوينة ولا. المهم هي المدينة وصافي، فيها المدينة وفيها العمارات وداك الشيء. يعني بالنسبة للناس هكا ديال تورونتو ولا مشاو لبوسطن راه بحال مشيت لتورونتو، يعني راه غيرتي غير الحيوطه وصافي. وكانت تجربه زوينة. هو اللي عجباتني هي ديال هذاك duck tour. كان واحد اللعيبة كنا تنمشيو هكا، تمشي تتخلصي، تقريبا خلصت انا مثلا شي 45 دولار ليا واليونس ومحمد، تقريبا ما عقلتش بالضبط، شي كدا و30. تتمشي تتركبي في واحد الفان كبيرة تدور بك المدينة كلها، هي تشوفي المآثر ديال بوسطن، المعالم ديالها. المهم يدور بك المدينة كامله، وفي نفس الوقت هذيك الفان تدخل بك truck، small truck، تيدخل بك وسط هذاك ال lac، تدخل بك وسط ال lac وتبقاي تشوفي ال lac وتشوفي المدينة من وسط ال lac. المهم كانت التجربة ديال هذه زوينه، هذه الصراحة هي اللي كانت عجبتني بزاف بزاف. المهم كما قلت لكم البنات، بوسطن راه بحال شكل ديال تورونتو. الناس اللي مشاو، اللي عارفين تورونتو وساكنين في تورونتو، راه بحالها، يعني غتغيروا عاد الديور، بحال شكل ديال نيويورك، غير ما غتجيبش شي حاجة اللي غريبة. صافي، انا اللي عجبني الصراحة واحد المحل ثاني عاوتاني في البلاصة هذه، في جميع اللي تخيل ليك راسك كاين فيها، كاين ديال طاليان، اسبانيا، الهولندا. المهم اوروبا غالبه بزاف على في هاد المكازه هذه كبيره، فيها تيصاوبوا كلشي طبيعي بحال هادشي راه كله هو اللحم. هادشي شوفوا دابا راه كله هو اللحم مقدد، ولكن كاين اثمنه خيالية الصراحة في هادشي ديال اللحم مقدد. كاينه الباستا تيصاوبوها هكاك باليد ديالهم، تشوفيهم كيفاش يصاوبوا فيها الفرomاج، تلقاهم تيصاوبوا في الفرomاج. المهم كاين بزاف ديال الاشياء اللي تخيلتيها في بالك تلقايها في هذيك المكازه الكبيرة. هي لحقاش انا l'hôtel اللي خديتو في ال downtown، في وسط المدينه. وحاجه وحده ما نصحكمش بها، على ذكر ان جبنا l'hôtel، ما نصحكمش تاخذوا l'hôtel، parce que l'hôtel ديما فاش تاخذي في ال downtown ما تيكونش حاجة اللي كبيرة بزاف. انا ننصحكم خذوا، ولا بغيتو تاخذوا، خذوا Airbnb وتكون خارجه على المدينه، ولا شي l'hôtel يكون خارج على المدينه، وفي نفس الوقت عندكم الطوموبيل تبقاو تجولوا في الطوموبيل. صافي، بالنسبة للوطيلات وسط المدينة ما ال parking تتخلصيه نتيا، يعني تيطلع لك واحد الثمن اللي خيالي، ولوطيل حتى هو تيكون واحد الثمن اللي خيالي، وما تكونش المساحة فيه كبيرة بزاف، واخا وسط المدينة وشي حاجه، ولكن ما تكونش شي حاجة اللي شي ثمن اللي مناسب. صافي، قلت لكم هذا هو ال duck tour. هاك انايا هاك مشيتو راه كانت 43 دولار، والدراري الصغار تقريبا شي 20 دولار. صافي، مشينا ضربنا دويره هكايا وسط المدينه، وسط هذاك ال lac، ورجعنا. المهم بوسطن، الناس اللي في تورونتو راه بحالها بحال تورونتو، فيها العمارات، ما كايناش زعما شي حاجة اللي البلاصة الخضراء بزاف ما بانش ليا بزاف. كاين البحوره ولكن البحوره بعاد بزاف. المهم هاد البلاصة هادي كنتو تشوفوا، هذا راه الشارع الكبير ديال بوسطن، تما كنت انا كاريه في l'hôtel. انا حاجة وحده ما نصحكمش بها هو l'hôtel، l'hôtel ما تشدوش وسط المدينه. المهم هذه من الحوايج وصافي. المهم تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. درت هذا الفيديو خفيف زربان، كان عندي من الصيف vraiment، كنت نقول اليوم نحطو اليوم نحطو، mais كان طويل بزاف، ولكن رجعت حاولت انني غادي نقصرو باش يبان لكم قصير. هذه هي بوسطن، خفن زربان، اطلالة خفيفة على بوسطن. غادي يبان لنا هذاك tour duck، نشوف اش غادي يبان لينا ونوريه لكم، تشوفوا كيفاش داير. تقريبا داز في الفيديو من الاول على ما اظن. صافي، هادي هي ال downtown ديالهم هما، هي هادي. دابا هاد النهار هذا راه كان الخميس. هذا هو ال duck tour. انا كنت هنايا في هاد العمارة هادي اللي واقفة فيها، هذا تيتسمى ال duck tour ديال بوسطن. هذا تيمشيو من بعد تيولي وسط الماء، تدخلي فيه وسط الماء. دابا راه تيبان لكم very quiet هاد الحكاية هادي، ولكن مشينا كانت فيها السبت في العشيه، واو مع كاينين. كازينويات، كاينين discothèques بزاف، كاين بزاف ديال التخربيق ديال les jeunes. Mais حنا ما يليقش لنا الصراحه، من الاحسن الانسان يشوف خارج بوسطن ويجي يدور في بوسطن.